بابا غنوج سريع سريع. قصيته من النص، تبلته بالبهارات اللي تبينها ودخلته الفرن تقريبا 40 دقيقة. طلعته وفضيت الباذنجان من داخله، بس حاولي ان انتي يعني ما تكسرينها او تقصينها يعني بدفاشة. عندنا هني السلطة، عندنا بصل، طماط، فليفلة، زيتون، خلطة البابا غنوج الأصلية، وخلطتها مع الباذنجان ورديت دخلتها مرة ثانية داخل وسويت الخلطة اللذيذة هذه اللي ضبطت المواضيع كلها. راح أنزلها لكم شوفوها شلون. وزينتها بالدبس الرمان والرمان والبقدونس. علينا وعليكم 60,000 عافية. كانت سلطة لذيذة ومشبعة مشبعة ومشوية، أحلى من كذي بعد ما ميش.